خالد شاب عمره 30 سنة. لما زرته بعد ما طلع من السجن كانت أظافيره مقلعة. قلعوا له أظافيره، بس خالد قال لي كلمة ما بقدر أنساها أبدا. قال لي الموت أرحم بكتير. من أصدقائي اللي تعرضوا للتعذيب شفت آثار مخيفة، شفت كسور، شفت ناس ما فيها توقف على رجليها، شفت ناس ما فيها تفتح حديث، شفت ناس ما فيها تنام، شفت ناس نسيت طعمات الأكل، قابلت أولاد بيضلوا يبكوا دائما. يا ريت التعذيب الجسدي بيروح، النفسي ما بيروح. هذا كله كوم، وتعذيب الأولاد كوم. تعذيب الروح بيضل طول العمر، تعذيب الجسد ممكن يشفى. التعذيب من الجذر عذب يعذب، وهو العقاب الجسدي أو النفسي الأليم. غالبا ما تجلب كلمة التعذيب لمخيلتنا صورا من غابر الأزمان عن زنازين معتمة تبعث الخوف في النفوس، في حين أنه يفترض ألا ترتبط هذه الصور المرعبة بحياتنا المعاصرة. لكن الحقيقة أن التعذيب ما يزال يمارس في زماننا الحاضر لغايات سياسية، وللأسف الشديد نجد وسائل التعذيب الحالية مدعومة بالتكنولوجيا الحديثة. وأبشع أنواع التعذيب التي تم ابتكارها هو التعذيب النفسي، لما له من آثار بالغة التأثير على النفس والبدن. أورد تقرير منظمة العفو الدولية لعام 2000 أن التعذيب يمارس في 130 دولة في العالم، أي ما يقارب ارتفاعاً بنسبة 23% عن عام 1989. من الصعب التصديق أن مثل هذه الممارسات البدائية ما تزال موجودة في يومنا هذا، فالكثير من الناس حولنا يؤكدون وجود هذه الممارسات من خلال تجاربهم الشخصية. يهدف التعذيب إلى تحطيم شخصية الضحية وهدر كرامة الإنسان، ولقد نددت الأمم المتحدة بالتعذيب بوصفه أحد أحط الأفعال التي قد يرتكبها البشر في حق إخوانهم من بني الإنسان. إن التعذيب وفقا لتعريف الأمم المتحدة هو كل فعل مقصود يسبب ألما أو معاناة، سواء كانت جسدية أو نفسية، لشخص ما بغرض الحصول على اعتراف أو معلومات عنه أو عن أي شخص آخر، أو لفعل قام به أو لمجرد الاشتباه بذلك هو أو شخص آخر، أو بغرض تخويفه أو إجباره هو أو شخص آخر، أو لأي سبب آخر قائم على التمييز، عندما يكون مثل هذا الألم أو المعاناة قد أوقع بإيعاز أو بموافقة من موظف رسمي أو أي شخص له صفة رسمية. والسؤال الذي يطرح نفسه هو: لماذا يستخدم التعذيب؟ وما هي الأهداف التي يسعى القائمون بالتعذيب إلى تحقيقها من خلال استخدامهم لأساليب التعذيب المختلفة؟ يهدف القائمون على عملية التعذيب لتحطيم شخصية الضحية ولإخماد صوت الشخص المنادي بحقوقه، إضافة لإرسال رسالة لأفراد المجتمع الآخرين وإرهابهم لإخماد أصواتهم ومنعهم من الاعتراض. إن هدف القائمين على عملية التعذيب هو
استخدام التعذيب كسلاح ضد العقل، وذلك بتعذيب فرد من المجتمع لإرهاب باقي أفراده، وبإرسال رسالة حية عبر الضحية، وذلك لكم أفواههم ومنعهم من الاعتراض. وتتلخص هذه الرسالة بجملة واحدة هي: إن تجرأت علينا ستتعرض لذلك المصير. ضحايا التعذيب سواء من الرجال أو النساء وحتى الأطفال يعانون من آثار التعذيب التي تنتقل من الجسد إلى العقل ومن ثم إلى الروح. العديد من الناجين من التعذيب يروون قصصاً مروعة عن القتل والتجويع والاغتصاب، إضافة لوصفهم لوسائل التعذيب المرعبة التي تعرضوا لها في الأقبية والمعتقلات. هذه الفظاعات التي مروا بها تترك آثارها النفسية والجسدية والعاطفية في حياتهم اليومية. لا تقتصر آثار التعذيب على الفرد الذي تعرض له، وإنما تمتد لتشمل العائلة والمجتمع الذي ينتمي إليه. ويندرج ضمن ضحايا التعذيب كل من تم تهديده بالتعذيب أو شاهد أو أجبر على مشاهدة الآخرين وهم يتعرضون لذلك. اللوحات التي نشاهدها الآن هي أعمال فنية لأناس نجوا من التعذيب. بعض هذه الأعمال تعكس قساوة التجربة التي مروا بها، وأخرى تظهر بصيصاً من الأمل يراها الضحايا أنفسهم في التعافي من آثار التعذيب. ونشاهد في أعمال أخرى دعوة للمشاهد للمشاركة بإيقاف هذه الممارسات الوحشية. إذا كنت من الناجين من التعذيب، فإنك قد تعاني من الآثار النفسية والجسدية، وستحمل في ذاكرتك مرارة الأحداث الرهيبة التي تعرضت لها. يجب أن تعلم أنه من الطبيعي أن تستمر معاناة البشر من هذا الرعب والعنف الذي شهدوه. من بعض أعراض هذه المعاناة نكران الواقع الأليم الذي مروا به، واعتباره في بعض الحالات ضرباً من ضروب الخيال أو كابوساً وليس حقيقة. بعد المرحلة الأولى من الصدمة يبدأ الإحساس بالخسارة مع حزن عميق وإحساس بعدم الأمان. تداعي الصور الأليمة من الماضي للذهن والمعاناة من الكوابيس، سرعة الانفعال والغضب الشديد والمغالاة في ردود الأفعال، الشعور بالقلق والخوف والكآبة والرغبة بالبكاء، الانطواء وعدم الرغبة بالتواجد مع الآخرين، الشعور بالذنب وتأنيب الضمير في حال استئناف الحياة الطبيعية، بعض المشاكل الجسدية مثل الصداع وآلام المعدة وصعوبة في التنفس والأرق وارتفاع ضغط الدم والغثيان وتغيرات في الشهية إلى آخره. الخطوات التي يجب أن تتبعها كونك ناجيا من التعذيب: اعترف لذاتك بالواقع الأليم الذي مررت به، وتعرف على مشاعرك وعلى ألمك، وتقبل ذلك كونك إنسانا عادي. عليك أن تفهم أن ما تمر به هو أمر طبيعي،
وأن أيا من البشر سيمر به فيما لو تعرض لذات التجارب الأليمة التي قد مررت بها. تقبل واستعد نفسيا للتقلبات العاطفية التي قد تمر بها، واعلم أن الحزن أمر طبيعي ويحتاج لزمن للتخلص منه. تعامل مع غضبك بشكل إيجابي، وإن حدث أي موقف بينك وبين أي شخص آخر لا تظلم نفسك، وإنما استمر في علاقاتك مع الناس، واشرح لهم وضعك الخاص، وتحدث مع أشخاص يهتمون لأمرك. إن تواجدك بين الناس يسهل عملية التواصل معهم ويدخل الطمأنينة لقلبك. حاول أن تقدم بدورك مساعدة للآخرين، واستمع لمعاناتهم، فهذا يفيدك ويساعدهم في ذات الوقت. لا تتردد بطلب المساعدة من أصدقائك أو عائلتك أو حتى من المختصين، فجميعهم مستعدون لمد يد العون لك. تذكر أنك لست وحيدا في هذا العالم، الكثيرون مثلك يعانون وهم بحاجة لمساعدتك. وفي الختام، إن استسلامك لهذه المعاناة يحقق الغايات التي ابتغاها القائمون على عملية التعذيب. اعلم أن الإنسان يستطيع أن يعيش لأيام بدون طعام أو شراب، ولدقائق بدون هواء، لكنه لا يستطيع أن يعيش لحظة واحدة بدون أمل.